اقسم بالله هي طريقه برشلونة في الدفاع غير كارثيه. يعني هانز فليك ما حبش يغير النهج التكتيكي تاعو في الدفاع، toujours نفس الاخطاء، يكسروا الخط تاع التسلل ويروحوا مباشره، يعني يلقى روحو joueur face à face مع ال gardien. راكم تشوفوا درك الماتش اللي فات contre اتليتيكو، carte rouge الكوبارسي بنفس الطريقة تاع ايريك غارسيا. انا مانيش فاهم اللي راه حاكم في هذه، malgré ما عندوش les défenseurs اللي قاويين و vitesse باش يقدروا يجاريو اي مهاجم سريع. انا شوف، اقسم بالله برشلونة حكمت ال match complet في ال mi-temps الاول، حكمت، ما خلاتهمش يتنفسوا. لقطة زوج ماركيو لهم البيت، لقطة زوج ماركيو لهم البيت. هذه الطريقة تاع الدفاع ماهيش راح تدير بها والو. صح عندها attaque نار milieu نار، يعني يقدر يماركي لك ربعة خمسة في ماتش واحد، بصح يهجموا عليك خطرة واحدة راحت، يماركي لك عادي بكل سهولة، ما كانش مشكل. المهم الحق غير للثلث الاخير تاع دفاع برشلونة برك خلاص. مانيش فاهم، اقسم بالله هي الطريقة هذه تاع هانز فليك ما هي راح تجيب لهم حتى لقب. وما عرف كيفاش في ال Champions League اللي فات، ما عرف كيفاش وصلوا بهذيك الطريقة لل demi-finale. يا سبحان الله سيدي، غير ديروا لنا القنطه لهنا خلاص، استغفر الله. ايا تهلاو l'équipe، اكتبوا لنا في التعليقات نتوما واش رايكم والله. المهم اتهلاو خاوتي.